الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. Nos chers élèves baccalauréat deuxième année maintenance industrielle et les stagiaires de techniciens en électricité de maintenance industrielle et aussi les stagiaires de l'électromécanique des systèmes automatisés. Donc de vidéo تاني في la traduction graph 7 لافر. هذا النهار غادي نشوفوا الكمالة ديال ليكزيرسيس السابق كيفاش غادي نصاوبوا لي زيكواسيون ديالنا ديال لي ترانزيسيون اي لي زيتاب اي لي زاكسيون. دونك نعاودو ندير واحد التذكير بالغرافات ديال ليكزيرسيس السابق. دونك كان عندنا ليتاب انيسيال دونك اكس 1 بيان سور دائما ليتاب انيسيال كتكون على شكل دوبل كاري. دونك عندي تي 1 شنو كان عندي فيها دي بارسيكل. كانت عندي ليتاب الثانيه اللي سميتها اكس 2 اللي كانت عندي فيها واحد لاكسيون اللي هي دروات. كانت عندي لا ترانزيسيون الثانيه اللي هي فان كورس دروات اكس 3. لاكسيون اسوسي ليها كانت هي غوش. الترانزيسيون الثالثه كانت هي فان كورس غوش. وكنمشي تنرجع ليتاب انيسيال. دونك دابا غادي نبداو بلي زيكواسيون دي ترانزيسيون. ايكواسيون دي ترانزيسيون. دونك غادي نبدا بالريزو 1 غندير فيه لا ترانزيسيون الاولى. دونك لا ترانزيسيون الاولى تي 1 شنو خصني دي بارسيكل ياك. قلنا خصني دي بارسيكل وخصني الاكس وخصني الاكس 1. دونك دي بارسيكل قلنا اي اكس 1. دونك هاد دي بارسيكل اي اكس 1. دونك شنو كيعطيوني لا ترانزيسيون الاولى تي مزيان. دونك اكس دي بارسيكل اللي لقيتو عاقلين عطيناها ال او 124.0. الاكس 1 عطيناها الام 50.0 و تي 1 عطيناها ام 10 في الطابل ديال مونيك بوان 0. دونك هذه بالنسبه ليكواسيون ديال تي 1. دونك غادي ندوزو نكري ان نوفو ريزو 2 وغادي ندير فيه دابا تي 2. دونك تي 2 شنو قلنا خص تكون عندي الفان دو كورس دروا اي اكس 2. دونك عندي الفان دو كورس دروا اي اكس 2 غتعطيني تي 2. الفان دو كورس دروا قلنا عطيناها هي ال او 124.1. اكس 2 عطيناها الام 50.1 و تي 2 عطيناها الام 10.1. دونك ندوز الريزو غادي ندوز الريزو 3. دونك 3 هي ليكواسيون ديال تي 3. دونك شنو عندي في تي 3 كيف ما كتشوفوا تي 3 عندي فيها الفان دو كورس غوش مع الاكس 3. دونك الفان دو كورس غوش مع اكس 3 تعطيني تي 3. الفان دو كورس غوش ال او 124.2 اكس 3 الام 50.2 و تي 3 هي عطيناها الام 10.2. دونك هادو فيما يخص لي زيكواسيون دي ترانزيسيون. دونك غادي ندوز دابا لي زيكواسيون ديال لي زيتاب. Donc les équations des étapes. Donc ندوز دابا الريزو 4.
دونك شنو عندي في الريزو 4 عندي ايكواسيون ديال ليتاب الاولى اكس 1 قلنا الا رجعنا للطابلو اكس 1 قلنا تتولي فاليدي ثلاثه ديال لي كونديسيون. شنو هما؟ اما يكون عندي كيف ما قلنا الاكس 1 مع تي 1 بار. دونك شفنا اول حاجه بعدا لينيسياليزاسيون عطينا لينيس. دونك l'initialisation. L'initialisation عطينا comme adresse M0.1 ou là. Donc فاش نقول ou là, c'est-à-dire en parallèle ou T3 T3 اللي عطيناها comme adresse M10.2 ou là غادي تاكتيفيها لنا الاكس 1 مع تي 1 بار. دونك الاكس 1 مع تي 1 بار. دونك هادي تي 1 بار. دونك هادو شنو غادي اكتيفيو لي؟ غادي اكتيفيو لي الاكس 1 اللي عطيناها الام 50. x1 50.0. دابا غادي نديرو الريزو 5 ديال x2. الريزو 5 ديال x2 وقلنا بان الاكس 2 شكون اللي كيأكتيفيها؟ اما الاكس إما الإكس 2 et T2 بار أو لا T2 بار أو لا تأكتيفيها لنا T1 ولا كتأكتيفيها T1. هذه هي الإكس 2. دونك هادي الاكس 2 مع تي 2 بار. الاكس 2 كنا عطيناها الام. عندي شويه لي سباس فين نبقى ندير حتى لي زادريس ام 50.0. تي 2 بار عطيناها الام 10.1 ام 10.1 والتي 1 عطيناها ام 10.0. عطيناها الام 10.0. هذا فيما يخص x2. دونك غادي ندوز دابا الريزو 6 غندير فيه الاكس 3. دونك ليطاب ليكواسيون ديال ليطاب 3. دونك ليطاب 3 غنديروها في 6. دونك باش تاكتيفا لنا ليطاب 3 شنو خصني كيف ما قلت الاكس 3 اي تي 3 بار بيان سور او لا او تي 2. دونك هادو غادي اكتيفيو لي الاكس 3. دونك بالنسبه لينا الاكس 3 هي الام 50.3. الاكس 3 هي الام 10.2 والتي 2 عطيناها هي الام 10.1. بيان سور الاكس 3 هي الام 50.3. دونك هذه فيما يخص لي زيتاب. دونك دابا غادي ندوز للمرحله الثالثه وهي لي زيكواسيون ديال لي زاكسيون. دونك كيف ما شفنا في ليكزيرسيس عندنا دو زاكسيون. دونك عندي جوج ديال لي زاكسيون. لاكسيون الاولى اللي هي الدروات. دونك الدروات شكون اللي غادي اكتيفيها لي؟ بيان سور غاتاكتيفيها لي الاكس 3. دونك الاكس 3 شنو غاتاكتيفي لي؟ غاتاكتيفي لي الدروات. دونك الاكس 3 هي ام 50. الدروات عفوا الاكس 2. دونك الاكس 2 هي اللي غاتاكتيفي لي الدروات. اكس 2 عطيناها ام 50.1
والدروات شنو عطيناها؟ عطيناها ا 124.0. دونك هذا فيما يخص الدروات. دونك غادي ندوز، دونك هذا درتو في اش من ريزو على ما اعتقد 7. دونك غادي ندوز الريزو 8 اللي غادي ندير فيه الغوش. دونك الغوش شكون اللي غادي تاكتيفيها لي؟ غاتيكتيفيها لي الاكس 3. دونك الاكس 3 اللي عطيناها هي الام 50.2 غتاكتيفي لي الغوش. غتاكتيفي لي الغوش اللي هي ا 124.1. دونك هادو لي زيكواسيون ديال لي زيكواسيون ديال لي زاكسيون. دونك دابا غادي ندوز بقات لي لينيسياليزاسيون. دونك لينيسياليزاسيون دونك لينيسياليزاسيون كيف ما لاحظتوا كنت عطيتها واحد الام 0.1. دونك هاد الام 0.1 فين تنبروغراميه؟ تنمشي للاو بي 1 بلوك دورغانيزاسيون او بي 1 صافي. في الاو بي 1 شنو كندير؟ كندير انسيري في الاو بي 1 تندير انسيري نوفيل اوبجي. كندير انسيري ان نوفيل اوبجي كنسميه 100. تنسميه او بي 100. في هاد او بي 100 كندير فيه واحد الريزو 1. تندير فيه واحد الريزو 1. شنو كندير في هاد الريزو 1؟ تندير واحد الام 0.0 واحد بيت ميموار. دونك هذاك الام 0.0 هو اللي كيعطيني واحد السيت ديال الام 0.1 هو اللي كيدير لي السيت ديال الام 0.1 وكندير اونجستري اونجستري وكنجي تنكريي واحد الريزو تنانسيري واحد الريزو 9. دونك شنو كندير في هاد الريزو 9؟ وكندير فيها واحد تيست A1 ديال الام 0.0 وديك الام 0.0 هي اللي قلنا كدير لنا ست الام 0.1 صافي. دونك شنو كدير هاد الام 0.0 كيف ما قلنا تدير لنا ست من الام 0.1 و ميم طون شنو كدير لنا؟ كدير هي تتروزيتي راسها تدير روزيت من الام 0.0. دونك هادو هما لي زيكواسيون و لا بروغراماسيون ديال لي زيتاب و ديال لي ترانزيسيون و ديال لي زاكسيون و ديال لينيسياليزاسيون. دونك لهنا شفنا درنا لا تراديكسيون ديال هاد الكايت شارج هذا من الجرافسات لادر. دونك الى الفيديو القادم بحول الله الرحمن الرحيم.